السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. حبايب قلبي، لحد الان ما وصلنا 3000 متابع، فشدوا حيلكم خلينا نوصل 3000 متابع. الما مشترك يشترك ويفعل علامة الجرس ويخلي لايك ويخلي تعليق، وهاي دائما احنا نقولها وماكو. شكرا للي خلى لايك، شكرا للي علق، شكرا لاصحاب المحميات اللي جاي يعلقون، هم يعرفون نفسهم. الحمد لله والشكر، متفاعلين وياهم، متفاعلين ويانا. و قبل لا نبلش بالفيديو، صلى على محمد. حبايب قلبي، اول ما اجيكم هنا، شوفوا شوفوا هنا ايش قد، كم بيضة؟ سبع بيضات حبايب قلبي. ذن السبعة صار لهن 5 ايام ولا وحدة شادة. اول ما لما نعش بيضا، لما نعش ثاني يوم لقيت بيضتين، استغفر الله، قلت شنو بيضت اثنين طويق؟ فما اعرف حبايب قلبي. البارحة من فحصتهن لقيت خمسة واليوم سبعة. اذا شنو السبب ما شادات؟ اكتبوا لنا بالتعليقات شنو هي السبب. بس انا اقول السبب ان هن اثنين اناث، يعني اثنين هن نثايا، صحيح؟ فيبيضن هيك، لان البارحة انا شايف ان خمسة، اليوم شفت سبعة. يعني شنو؟ تبيض يوميا اثنين؟ اذا اكو فنجس يبيض يوميا اثنين، هم كتبوا لنا بالتعليقات وخلينا نشوف، لان هاي مرة الثانية ما جاي يشدن عندي، يعني ماكو تلقيح جاي، حارات يعني، وجاي ينامن عليهن. مو تقولون يعني ما ينامن عليهن، لا، جاي ينامن عليهن. فاكتبوا لنا بالتعليقات. انا راح انتظرهن يومين وهم افحصهن، واذا ما شادات اذا اثنينهن، هذنهن اثنينهن اناث، يعني نثايا اثنينهن. انا قبل قلت يعني الصوت، يعني منين الصوت؟ من ذني، لان ذني ما يخليهن يتزاوجن بصورة صحيحة. فجبتهن هنا نفس الحالة بعد، ما ادري. وهذا مشكلة، ما ينعرف الفحل من النثية، ما ينعرف. يعني هسه انا هسه تقولوا لي بالمنقار هذا باعوا لي هاي نثية، شوفوا هاي نثية، بس لون المنقار مالها احمر دم، يعني مو برتقالي، لا احمر. هسه هاي لا، فاتح، احمر فاتح. هاي نثية مبينة ذيك هي. فالمشكلة انا اقول ذني اثنينهن نثايا. فمثل ما قلت لكم حبايب قلبي، راح انتظرهن يومين، واذا ماكو شد، حتى لو نثية وفحل، اعزل النثية عن الفحل بعد كافي، لان هذا العش الثاني اشمر النذي. ذاك العش سبع بيضات وهم ما صورتن لكم وشمرتن. باعوا خل نزلت، ها باعوا فتحنينه، يعني ماكو فايدة، ماكو. يعني هسه انا جاي احس ان المناقير نفس اللون، يعني هذا شوية، هذا الفوق باعوا شوية يعني اغمق، وهذا لا فاتح، فما ادري. نرجع للحمام الملكي. الحمد لله والشكر، هذا وهاي الزاوجن، هذا وهاي الزاوجن، وذنيك على اساس هنا من الزاوجن. لما قلت لكم هنا من كان بالخانه مزاوج، راح اعوفن براحتي، انتظرهن منا لما يبيضن. السلات هاي وحده، هاي اثنين، هاي ثلاثه، وهاي مكان، وذيك السله، وخير من الله. علفهن موجود. هاي هنا طبعا كانن يسبحن، يعني الجو الحمد لله والشكر اليوم صيف. وهاي هسه نروح نشوف الدجاج. قلبي، اسمارة نزلتها هنا، باعوا لي الشكل مال ابو رقيبة. طبعا بيهن قمل، هن اثنين. فراح اجيب اللي بعد زوج، ان شاء الله هم تستقبلهن. هاي جاي اخلي لها بروتين انا. ذيك اوراق يعني مو وساخة، ما واضحة. ايه اوراق باولها، وهذا هن باولها صحة خير من الله. ابو رقيبة، فراح اجيبهن كله ابو رقيبة. هذا مكانهن انا خليتهن. هذا مغلف بلايلون، هو مو مغلف انه لان هي جو امهن، مو تقول يعني بحاضنة لو شي. وهاي وعمي سامي، شلونك عم سامي؟ ظل يكورف بس منا. البشوش بقى بس هذا باوله، بقى بس هذا عندنا، هذا باوله بس هذا بقى، لين ذاك مات، ما اعرف شنو السبب. هنا حبايب قلبي نرجع وياكم للقبابي. طبعا هو القبابي ماكو تحول بيهن، ما اعرف شنو السبب ما جاي يتحولن. شوفوا ماكو تحويل. هاي ما شاء الله، شوفوا خير من الله قبابي، بس انه ما جاي يتحولن. كتبوا لنا بالتعليقات شلون اخليهن يتحولن، يعني شنو الاكلة اللي انطيها. انا انطيتن بوتيته، بس شلته لان احس انه شوية صار يابس. فهذا شوفان وهذا نبعولهن. كتبوا لنا بالتعليقات شلون يتحولن، اصبر عليهن يعني. او تقولون صغار مثلا، لا ها شوفوا الحجم، احجامهن ما شاء الله كبار كلش. اكو بيهن صغار بس هن احجام بيهن خير من الله. ها شوفوها، هاي شنو هي؟ هاي واقفة، باعوا الحجم مالتها. هاي شنو هاي؟ تريد تتحول شنو؟ ما ادري، ميتي. الو، تنايم لو ميت؟ الو، شنو هاي؟ ما تتحرك، فما ادري هاي يعني شو تقولون، تريد تتحول؟ ايه والله تحركت. فحبايب قلبي اللي عنده معلومات عن القبابي يكتب لنا في التعليقات. حبايب قلبي رجعت وياكم ويا الارافل. طبعا هاي اول مرة اصعد، اذا عندنا تفقيس ما شاء الله. خلينا نشوف شلون نشوف سمن. هذا الفحل من الصبح لي هسه نايم، شنو والله مرخصتك ولا اقدر اخر. اطلع كافي، اطلع والله. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. خلينا نشوف هاي البيضة، والله جاي يطق بيه. ايه ها شوفوا هاي هنا، شوفوها النقرة. فإن شاء الله لليل تطلع. طبعا ما ادري بين. ها عندنا هذا الفحل، شفتوه استوى نايم. هذني تقريبا هم بعد 5 ايام 6 ايام يطلعن شادات وخير من الله. هذني المبيضات هنا، ما ادري من المطار، ما ادري شنهي، خربا، فشمرتهن ان شاء الله بيضن جديد. حبايب قلبي خضر عندنا العنب، اذا تلاحظون هاي باولها، هاي شوفوها الحبة مال او البذرة مال العنب. هاي ما اعرف شنو، هم عنب ما ادري شنو. هاي باولها، هاي ما اعرف. وعندنا هاي شجرة ما ادري شنو هي، مع البراعم مالتها هاي طالع. وعندنا الطماطية، ماكو عندي بس وحدة. وين؟ هاي شوفوها، هاي باولها، اذا تلاحظون صغيرونة ذيك. شو هاي صار لها اسبوعين من 3 هيك صغيرونة. فهذا العنب، وهاي ما ادري شنو هي، هم ما ادري، خاف يعني هم عنب. لا بس شو اسمه طلع مال هذا يختلف وهذا يختلف. فهنا معركة مال الحمام الملكي. حبايب قلبي، اللي هنا نكون وصلنا الى ختام هذه الحلقة. اتمنى تنال اعجابكم. شكرا للي خلى للفيديو لايك، وشكرا للي اشترك بقناتنا، وكان معكم اخوكم عادل. الى اللقاء.